تجمع عدد من وكلاء بيع غاز المنازل احتجاجا على إجبارهم بالعمل بالنظام الإلكتروني لبيع الغاز. وكلاء الغاز أشاروا إلى أن تطبيق النظام الإلكتروني ليس بالأمر السهل وفيه صعوبات للمواطنين والوكيل على حد سواء، فيما طالبوا الجهات المعنية بالعدول عن قرار العمل به. بدوره استقبل محافظ كركوك ريبوار طه بمنزله عددا من وكلاء الغاز المحتجين للنظر في مشكلتهم، مشيرا إلى أنه تواصل مع الجهات المسؤولة وتم التريث بالعمل بالنظام الجديد لحين التوصل إلى آلية مناسبة وحل يرضي الجميع ويساهم في الحفاظ على انسيابية وصول الغاز إلى منازل مواطني كركوك. احنا نسوي اضراب اليوم بسبب قرارات المنتوجات النفطيه. هذا تطبيق النينا، واللي هو بصعوبه على الوكيل وبصعوبه على المواطن ايضا. يعني احنا يريدون من عندنا خلال سنه لازم يوصل مستوى البيع الى 50%. زين احنا ما يعني الناس ما وصلت الفكره، يعني والوكيل بصعوبه عليه. يعني هذا راح يصير به اذيه علينا. احنا ما عندنا مشكله اذا يكون رسم، يعني رسوم علينا، ندفع رسوم 10,000 بالشهر أو 9,000 بالشهر، ما عندنا مشكلة، بس إنه لازم نطبق البرنامج ونشتغل بهذا البرنامج بصعوبة على الوكيل. إضافة إلى إحنا عندنا شغلات أخرى، إحنا الضرائب جاي ندفع ضرائب عالية، وجاي نسوي شهادة السلامة، وعندنا غرامات وعندنا التزامات، وبصعوبة على الوكيل. يعني مصرف الغاز، مصرف الضريبة، مصرف شهادة السلامة. إضافة إلى هذا إجانا هذا البرنامج يعني فوق حملنا حمل فوق حملنا. فنحن نرجو بالمنتجات النفطيه ومن الاستاذ المدير العام حسين طالب انه يرأف بحال هالوكلاء بهذا العيد، واحنا يعني نطلب منه انه يلغي هذا البرنامج لانه بصعوبه على الوكيل وبكلفه حتى على الناس هم صعبه عليها، لان الناس كل من عنده معميل، يعني الناس ماشيه والغاز متوفر. فاشوف ماكو ضروره لهذا البرنامج لانه اصلا الغاز متوفر وجاي يوصل الغاز لكل بيت. يكون يحدد له منطقه ولازم هالمنطقه، وهذه المنطقه مثلا هسه اني وكيل بحي العسكري، صار لي 20 سنه بحي العسكري، بس الوكاله مالتي القادسيه. يعني بالقادسيه اكو غير وكيل، يعني انا حتى اذا اروح الناس ما تاخذ من عندي، راح تاخذ من هذا اللي صار 20 سنه هو معميلهم او صار 10 سنوات هو معميلهم.